ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل الكوفية. مبدئيا كده الكوفية دي كوفية ملفوفة على الرقبة زي ما هي واضحة صورتها في بداية الفيديو. علشان اعمل لكم الكوفية دي، اول حاجة بتحتاج ان انتي بتاخدي مقاس الكوفية اللي انتي محتاجاها. فعلشان هي ملفوفة ف بيوصل طولها لمتر ونص، يعني 150 سنتي. اوكي، بتبدأي سلسلة عادي جدا. انا هنا الخيط اللي انا بستخدمه خيط صوف، فانا عاملاها على فتلتين علشان الفتلة رفيعة زي ما انت شايفة بالشكل ده. تمام، خيط صوف. بتبدأي سلسلة بطول الكوفية اللي انت محتاجاه، فانا عملت سلسلة كده. تمام، وبستخدم معاها ابرة مقاس 6 مليمتر علشان عاوزة الكوفية مش مشدودة، عايزاها مرخية كده. تمام، يبقى انت بتستخدمي خيط صوف وبتستخدمي ابرة مقاس 6 مليمتر. علشان تبدأي الكوفية ديت بتعملي سلسلة بطول 150 سنتي، عايزاها اكتر من كده بتعمليها بطول مترين. تمام، علشان تقدري تلفيها كذا لفة على الرقبة معاكي. تمام، بعد ما بتوصل بتعملي غرزة السلسلة بطول الكوفية اللي انت محتاجاها. هنبدأ نعمل ايه؟ بنسيب غرزة، بندخل في الغرزة اللي بعدها هنبدأ نعمل فيها غرزة حشو. تمام، الغرزة اللي بعدها غرزة حشو. اوكي، غرزة الحشو زي ان انا بنزل في الغرزة وباخد لفة واطلع من الغرزة، واخد لفة واطلع من الحلقتين بالشكل ده. بستمر كده بنفس الطريقة لحد ما بوصل لنهاية السطر فوق كل غرزة سلسلة غرزة حشو لحد ما بوصل لنهاية السطر. طيب انا وصلت كده لنهاية السطر من غرزة الحشو زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع بغرزة سلسلة واحدة بس، هلف القطعة بتاعتي كده بالشكل ده. هبدأ اشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو، بنزل في الغرزة كده. اوكي، باخد لفة واطلع من الغرزة واخد لفة واطلع من حلقتين اهو، فوق كل غرزة حشو غرزة حشو لحد ما بوصل لنهاية السطر. تمام. في حاجة حابة اوضحها لكم، ما حبيتش ان انا اقفل الكوفية من الاول، علشان انتي لو حابة ان انتي تعملي الكوفية مفتوحة مش مقفولة، تعمليها معايا بنفس الخطوات اللي انا بعملها. وفي النهاية لو حابة تقفليها هنقفلها مع بعض، هوضح لكم. فاحنا بننزل كده في الغرزة وبنعمل غرزة حشو. اوكي، بنزل في الغرزة كده واعمل غرزة حشو لحد ما بوصل لنهاية السطر فوق كل غرزة حشو غرزة حشو. فانا هكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر، وهرتفع كمان سطر فوق كل غرزة حشو غرزة حشو، بحيث عدد الاسطر من غرز الحشو تبقى معايا 3 اسطر. فانا هكمل ال3 اسطر وهرجع اوضح لك هشتغل ازاي. طيب انا ارتفعت كده بال3 اسطر من غرزة الحشو كده زي ما وضحت لك. اوكي، ادي كده، ادي السطر التاني، ادي السطر التالت اللي خلصته دلوقتي. هرتفع بعد كده ب2 سلسلة، هلف القطعة وهوضح لك ليه هرتفع ب2 سلسلة. في غرزة نسيت ما اعملها، الغرزة اللي بتنسي تعمليها بتبوظ معانا الدنيا خالص. في اخر غرزة لازم تفتكري ان انت تعمليها، لان لو ما عملتهاش بتطلع القطعة بتاعتك مش مظبوطة. يعني مش مظبوطة ازاي بقى؟ بتبقى في عوجان في القطعة بتاعتك في اخر الجزء بتاعك كده، بيبقى في عوجان. ده نتيجة ايه العوجان ده؟ مش بتبقى قطعة مستقيمة كده، نتيجة ان انت بتنسي غرزة من الغرز. اوكي، الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة، هلف القطعة بتاعتي. تمام، هبدأ ان انا ادخل اخد لفة على الابرة، هنزل في الغرزة اللي بعدها على طول واخد لفة واطلع من الغرزة، هشد القطع الخيط بتاعي كده، هعمل غرزة البف بمعنى اصح، بس هعملها بلفتين بس. ادي لفة الاولانية اهو، هعملها اكررها معاكي تاني. بعد ما ارتفعت هرتفع، يفضل ان انت ترتفعي ب2 سلسلة، بس انا هرتفع غرزة تالتة علشان تدينا ارتفاع بغرزة البف. باخد لفة، بنزل في الغرزة كده واخد لفة واطلع من غرزة واشد كده الخيط بتاعي كده اول لفة،
واخد لفة وانزل في الغرزة، واخد لفة واطلع من الغرزة، واشد الخيط بتاعي كده بالشكل ده، واخد لفة واطلع من الحلقات كده، واعمل غرزة سلسلة. تمام. غرزة السلسلة اللي انا عملتها علشان أأمن غرزة الباف اللي انا عملتها. تمام. هعمل غرزة سلسلة كمان، هسيب غرزة وهدخل في الغرزة اللي بعدها، هكرر نفس الخطوة. تمام. هعمل غرزة باف من لفتين. تمام. لو انت بتشتغلي بفتلة واحدة بس والفتلة معاكي سميكة، هتشتغلي غرزة باف ب3 لفات. تمام. بعد ما بتقفلي الغرزة بتاعتك بغرزة سلسلة، هتعملي كمان غرزة سلسلة. تمام. بنسيب غرزة، هندخل في اللي بعدها. تمام. نعمل غرزة باف. اوكي. تمام. هكرر كده بنفس الطريقة زي ما انت شايفة لحد ما بوصل لنهاية السطر. طيب انا هنا وصلت لنهاية السطر كده، وفي اخر السطر فيه غرزة كده بعملها غرزة عمود بلفة زي ما بدأنا السطر بتاعنا بغرزة عمود بلفة. تمام. وجنبيها غرزة سوري، غرزة باف. فانا هنا بغرزة باف وجنبيها عمود بلفة كده القطعة بتاعتنا مظبوطة. هرتفع برضو ب3 غرزة سلسلة. تمام. هلف القطعة بتاعتي. المرة دي هنشتغل غرزة الباف فين؟ هنشتغلها في الفراغ. تمام. بدخل في الفراغ باخد لفة التانية. تمام. حابة غرزة الباف زي ما انتي زي ما انا وضحتلك تبقى معاكي اكتر من كده، بتعمليها بتعمليها 3 لفات، بس انا مش حابة ان هي تبقى تخينة قوي. تمام. بعد كده سلسلة، ادي لفة. تمام. ادي كده 2، باخد لفة واطلع من الحلقة واعمل غرزة سلسلة وسلسلة تاني. تمام. وهكذا كده بنفس الطريقة لحد ما بوصل لنهاية السطر. في كل فراغ هشتغل غرزة باف، هكمل لنهاية السطر وهرتفع كمان سطر من غرزة الباف بحيث عدد الأسطر تبقى معانا 3 أسطر من غرزة الباف. هرجع اوضحلك هكمل باقي الكوفية بتاعتنا ازاي. طيب انا ارتفعت كده زي ما وضحتلك ب3 أسطر بغرزة الباف. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ ارتفع بغرزة سلسلة. تمام. هنا في غرزة عمود بلفة المفروض ان احنا بنعملها، هعمل غرزة عمود بلفة بتاعت اخر سطر. تمام. وهرتفع بغرزة سلسلة، هلف القطعة بتاعتي كده بالشكل ده، هبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو. تمام. زي ما بدأنا الكوفية بتاعتنا ب3 أسطر من غرزة الحشو، هنختمها برضو ب3 أسطر من غرزة الحشو. هي عامة الكوفية مش عريضة، ده لو هتبقى كوفية مقفولة، انما لو انت حابة ان انت تعمليها كوفية مفتوحة بتكتري عدد غرز الحشو، الأسطر يعني بتاعت غرز الحشو، بتخليها مثلا
وليكن 5 أسطر 6 أسطر في البداية، وبرضو هنا بتخلي 4 أسطر بس من غرزة الباف، وبعد كده زي ما بدأتي عدد الأسطر اللي انت بدأتي بيها الكوفية بتقفلي بيها الكوفية. ده لو هتخليها مفتوحة، لو انت حباها تبقى عريضة، مش حباها تبقى عريضة زي ما انا بشتغل وحابة عرضها زي يبقى زي ما انا شغالة كده. اوكي، اتبعي الخطوات معايا، ما تزوديش اي حاجة. تمام، فبنشتغل كده فوق كل غرزة غرزة حشو كده لحد ما بوصل لنهاية السطر. هكمل كده لنهاية السطر، بدخل في الغرزة واعمل غرزة حشو، وصلت كده لنهاية السطر من غرزة الحشو. انا حبيت اوضح لك الشكل بيبقى ازاي. الخطوة اللي بعد كده هرتفع بغرزة سلسلة، هلف القطعة كده بالشكل ده، هبدأ اشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو لحد ما بوصل لنهاية السطر، وهكمل لنهاية السطر وهرتفع كمان سطر، وهنرجع مع بعض نقفل اخر تقفيلة في الكوفية بتاعتنا. ده لو هتعمليها مقفولة. لو هتعمليها مفتوحة خلاص هتكملي ال3 أسطر من غرزة الحشو، او اللي انتي بتشتغلي ايا يكن عدد الأسطر اللي انتي بتشتغليها غرزة الحشو قد ايه، بتقفليها وبتقصي الخيط بتاعك وبتنضفي الخيط بتاعك. هكمل ال3 أسطر، هخلص السطر ده بمعنى اصح وهشتغل كمان سطر. هنرجع مع بعض اوضح لك هنكمل ازاي. طيب انا كده خلصت ال3 اسطر كده من غرزة الحشو. الخطوة اللي بعد كده دي نهايتها. لو انتي هتخليها كوفية مفتوحة مش مقفولة، يعني بتبقى على الرقبة كده بس بترميها. انما لو هتخليها كوفية مقفولة بالشكل ده، تمام. انا مبدئيا كده انا ما عملتهاش سلسلة طويلة علشان بس الشرح ما ياخدش مدة طويلة معايا وانا بشتغلها. تمام، عملتها قصيرة. تمام، بس زي ما وضحتلك في بداية الفيديو انت بتعمليها بطول 1.5 متر السلسلة بتاعتك. طيب بتبدأي تقفليها ازاي؟ ادي الغرزة والغرزة المقابلة. تمام، وبنبدأ ان احنا نعمل اول غرزة بنعملها غرزة حشو، وبعد كده هنبدأ نقفل بغرز منزلقة. تمام، تدخلي في الغرزة المقابلة وتشدي كده بالشكل ده. غرزة المنزلقة بتاعتنا طبعا اللي خدناها مع بعض في بداية القناة. اوكي، بعد كده اخر حاجة بعمل غرزة حشو وبقص الخيط بتاعي. الشكل النهائي للكوفية بتاعتنا بيبقى معانا بالشكل ده، نفس الكوفية اللي في الفيديو بالظبط او في صورة الفيديو. تمام، ادي كده الشكل النهائي للكوفية بتاعتنا بيبقى بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الكوفية بكل سهولة.